والباب وفتحنا يكشي الخليفة يذبحنا وفي حبك مش خسارة وضع منصور في حب الجاسية ملعون أبو الحب اللي يقطع الرقبة ده ملعونه ألف مرة. أحبك وانت رايق قوي. عقبالك يا نادرة. حياتك. ايوه صح، يا ريت يبقى في حياتي يا نادر. ان شاء الله. ايوه بس كل يوم هيجيكي حد وانا شايفك اغلى منه. مره الواد نبوي ومره الواد اللي هيلعب على العود ده، وانا دايما اقول انا عايز حد في قيمه نادر. ربنا يجعل قيمتي في عينك كبيره يا ابوي على طول. انت قيمتك في عيني كبيره يا بت. عارفه. ده انا ابوك يا نادر. ولحد متى بقى كلها؟ ده نصيب عاد. ايوه نصيب صح يا بنتي، بس عوالان هم. نداداتك في البلد بقوا شايلين عيل واتنين. احنا هنا مش في البلد. وافرضي موت اسيبك لمين يا نادر؟ بعد الشر عليك يا بوي. كاني هاجج بيكي وخايف عليك من يوم ما اتولدتي. اي والله يا نادر. ليه الخوف يا بوي بس؟ مش عارف يا بنتي، زي ما يكون ربنا شايعك لي امان. حتى لما امك ماتت قلت مش هقعد في البلد دي ولا في الدار دي ساعه واحده، قلت اخدك واروح اشوف رزقي ورزقك بعيد. تعرفي الرجاله اتجوزوا على حريمهم وهي حيه، وانا قلت لا ما اعملش كده في نادره، ما اوجعش قلب نادره واجيب لها مرات ابو، وجبتك لاخر الدنيا هنا ولان مشافتك وقالت تطلع عندي. سكت، قلت يمكن رزقها تتربى زين علامتك ولبساتك. عملت لك كل حاجه وانا كنت دايما اطلع عليك واقول بنتي دي ولا مش بنتي، بنتي دي ولا مش بنتي. كنت بفرح لفرحك قوي واخاف عشان تبقى بعيده عني، ولما نزلتي فرحتي قوي، لكن الخوف لسه جواي. وارجع واقول مين ينفع لنادر؟ لا انا قابل اديها لحد ملوش عازه، ولا الاقي حد اديها له اطمن عليها معاه. خليها على الله. انا ما بالله يا بنتي اوقات كثيره بقول ارجع البلد تاني، وكفايه غربه لحد كده. اللي انت عايزه انا راضيه بيه. عاوز اطمن عليك يا بنتي. ما انا كويسه وجارك. ها يا ناني ما غلطتش لما قلت لا للواد بتاع العود والواد نبوي؟ لا لا غلطت ولا وقفت حالي، انت شايف الصالح.